سلام سلام فتواتن كبرانن أمر العالم تركو نيشانا لي بيتسب كمي تخوانو كل سلام እግዚአብሔር ይመስገን በወገኔ ሰላምዬ ንስኻትኩም እውን በብዘለኹምዎ ሰላምኩም ብዛሕ ተረፍ ክብለለይ በዓልቲ ሙሉ ተስፋ እያ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናለይ ብሰላም መጻኹም ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ዝኸውን ከዓ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ቸኩለኩም ዶ ኣይጃኹም ብጣዕሚ ዘሐጉስ ዜና ሒዘልኩም መፅእ እኒሆ ከምኡ እውን ዓብዪ ሚስጥር ሎማዓንቲ ከካፍለኩም እየ ማለት እዩ እና እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ተኸታተልዎ ንቻናለይ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነባራ ዝኾንኩም كا لايك شير بمقدار نخت برتاتعني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور لي كابل بنا مسكم كيا سنايز أنحيث سناي مكتتار أنا رجع بيت وين معري لو ما أنت بدعم زحقوس فيديو يكسر لكم سمين تبدع مقنيسو حشاب بدع مقنيسو كل نجار نعرف نسيز ركب أنا اسكي حدا كومنت اللي استحتت كوه ምክንያቱም ሓደ ሰብ ብጣዕሚ ዘንፀርፅር ሕቶ ዘይትመልስ ንምንታይ ትኾር ገለስ ስለዘብሉኒ ኣነ ብኹርዓት ከም ዘይኮንኩ ብዚ ኣጋጣሚ ክትሕዙ ኣለኩም ኣነ ኳሪዕ ይፈልጥ ንሰብ በቀንድዒ እንዲያም ኣነ ናይ ዩቲዩብ ተኸታተልተይ ማለት እዩ መዓዝ ቪድዮ ዝለቅናልኩ ሽኩል በቀንድዒ ከምዚ ምሳይ ትውዕል ዘለኹም ብጣዕሚ ከም ትናፍቁንና ንማንም ኣየዳልን እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረ حدث كومنت تمساس لزخون يو تحد لو ما عندي حتى النمو تحد صباحي حتى ني تحد لو ما عندي تملي سدس صح ماليسة دقيمة كثر حي خالد تا كومنت صحافة لي أوصل من كل تجزي ويكعسل سجزي كثر حي خالنا نعيل حسوا لي مالتي حد تمساس علي كل جزي تلقى مع حد فيديو صريحة كانالي أي عبي لين حدش نجار يزفتو يوتيوبنا كل جزي تلقى من حد صريحة تختار سلازر شو مالتيو حلف لكم انتي سريحانها انتي اريحانها لهم كتر ايوه تخليهم ما زيت من لسنا كاختفار حقاله مبالسين عيله ايتسكفون مالتي خمزي حما نجر زغوركم خايني يسمع انمو بزي اخت لي لكم مالتيو انا رجع بيت وي معري نايلو ما عند كومنت ويني سيراميك ناي وجده يحيش ناي وش تعدي ملس اللي بازولي نيرو كبرات حواتي بزعه سيراميك زولا بزحز كزي ناي سيراميك واغا كاب سرح كازاني عندي زلهو كن دما كسرح لكم ابسمنو زي مالتيو كن سيراميك ناي وش تعددو ناي دغ يبلز نزولكم ني بركز كند ناي دغز مصي يلن ولا طنكاري ولا ملكعو بعين حق تبزنا كن ناي وجي بطعم خباريو حز انا زلهو عدو أيزله مالتي عدو أيزله ناي وجز بحال سيراميك يلن ناي شنتيت يخن ناي كشنا حز سيراميك بيغوري محل حدا سباتو قرب ناي كشنا يخن ناي شنتيت يخن ناي وش تجزا ناي وجه سيراميك يلن أكتم عدو كاكتم عدو أزلن دعقل إن قاري أيوم نياتم نمتاي تلكم نسي قدم ناي تركي ناي دبي قالنا تبهالي مزنيرو ناي وجه سيراميك مالتي حزقن جراش يلن نياتم مستمخوارو بزح حساب سلازي جز يلن جن حدا سب كاب دقة بكونترابادو جزعدو غيرهم كاب تشاينا جلزم سبات جن لو سب وشتي غيركم كتمصو تزيكنكم ناي وجي تبهايلو انا كتم عدو زيرار ايايمو ناي وجي تبهال سيراميك يلن ناي وش تعدو خاينكن بقدماي بخالا يالو قدماي كالا يزبلو تايو تقدماي ينصبارقيو لماصي شاين يزغبر بتاع مالتيو اتي كالا درجه دمو تيكنسو طنكاري حد عينتيو بحد عينتيو منو معايف للي يولنا طنكاره املكع جن تخالا درجه زبال نيش حرفو زبليو حرفاف كلكم صيد حرفاف زواغا خيمسلكم جن نيش تدنزز بلا ملكعونا ينصبارقن كالاي كعني حسك تبلس خمتي ناي قدماي درجه عين شرات بتعمي لماصي تقدماينا واقعون قدم نايكل 300 قرش نيرو حزبني 50 قرش يخينا فلالاي مارك لتيو تمساسال واقع خوينا يو مالتيو سلازي ناي وجري حيش ناي وش تعرف نزبل ناي وجي بطعمي زنصبارق كالاي كعني بدس بلكم حبري ترخوا يخم دس لكم ديزاين دس لكم حبريكم ترخوا تناي وجي جن يلن مالتي حفشاو جن بمركع ديو بطنكاريو ناي وجي زحشي مسلاني يحيش دما ማንኛው አሃ ክንድና ይደገን ናይ ውሽጥ ዓድን ዝኸውን የለን እና ናይ ደገ ተዛሐሽ እዩ ባህሪት ይቦገኔ እና ረቃ ቤት ወይ ማዕረብ ብዙሕ ኮሜንት እንዲዘሎ ከምዚ ብረት
صراحة وزدلين حوي كندي أخلني كل تميز 50 كاري علني بوتا كندي قرش تحيزة 1 مليون دي أخلني بزح تيزله كم تتعين بزح ساري حسلا زلكم ملسيلكم عفتي ناقر محزي فيديو تاتي رأيوه مالتي أيتك أيومني كوريعي خون كنت أليكم يخون كنت يوم أنا فيديو كسر بتعمي دس لأني معلت تزي بوسيته بقى خمزي لميدا يدي فلتن بتعمي زنافقكم ما بيتفلت إنه يتولن جن بقى زخونة سوسي زحزني نعم ينافقكم ينا تايم يخلقكم بتشاتي خريخي تايزيت من لسنا جلس هيتورن بزحي ناجز عم مسرح صراحة وصل زلوا حزنا عملت هيك 350 كاري كتلت خلص سخي 300 كاري صراحة وترنيو ياوي بقى نيش تمتحازر حسكس مفلت حسكس تجمرة تخلي حد حواتينيو كل 3 مليون حزنس يجمر الندي ولا مارت ما عاد كنزب كين حزن زي تايو كاوزي مفلات إنا ስለዚህ ናይ 250 ካሬ ብቻ ዘይኮን ክሰርሕ አልክስ ናይ 200 ካሬ ክኸውን ይኽእል ናይ 300 ካሬ ክኸውን ይኽእል ናይ 140 ካሬ ክኸውን ይኽእል ኮማ ዓይነት ቪድዮ ናተይ ብቻ ዘይኮን ሳቤቱን ቦታ መቸስ ሰብ ሓደ ቪድዮ ክሰርሕ ከሎ ብዘይ ምፍላጥ ኣይሰርሕን ወይ ካብ በዓሉ ህይወት ተመክሮ ከዓኒ ካልኩሌተር ገይሩ ይሰርሕና ኣብ ዝኾነ ይኹን ዓይነት ቪድዮ ክትሪኣ ከለኽን ናይ 250 ካሬ ክኸውን ይኽእል ወይ 200 ካሬ ክኸውን ይኽእል ግን ድማ ካብ ታሕቲ ወይ ከዓ ካብ ላዕሊ ዝረኣኽኖ ንመተሓዝ ዳ እምበር ናይ ገዛ መስራሒ كندي توهايلو ب5 مليون إلكاس كعفنيش متسارح خايو 5 مليون ويكوسخ ويكأنسي كم عراق يخلو لكم يفاتو أنا رجع بيت وين معري نافتنا لو ما عند فيديو زمز أنك حلف كله واقع حشوة نجمر حشوة بدعم قنيسو اليوم حزي ما يبزح يكونيو بفلا عروس لو ما عند تويعة مدحز أحكي لي مسوع بزح يكونيونا حشوة دمو بزح بوحج يزورج بوحج غير خارج كله نافت أقوم تعم قنيسو ني حزي نافت حزي كامر 400 قرشن هو على مقالة أبا عدو دمو 4 نينا رجع بيت وين معري نافت كاوزي بتحت قنيسو بفلا ما يبزح توقيعة بدعمي قنيس جن قدم 4 معلت فيديو صريح نيرة حشوة كاتو سر 5 كسكال 66 شح قالو نحدا سينو تراكي لكم نيرة لو ما عندي كا5 كسكال 6 شهر بمقناس ناب 6 وريدوني هو مالتي تايرا بزح ما يلن بزح ما يكوك خلى دبا بدعمه قناس مالتينا ولا نعمتها سرحو حشوة معازي خمتغزو لبغت والواخول لك زي حشوات أزار أمني عاد كرامتو أيو زقناس مالتينا زبالت أدم حاجة جزء مالتي زي كنا سوساش اللي بس يحنيها ناربع عشرون كتوارد تخيل بفلاي دما أفرق نحس أي بزح ما يزوجعنا شعور ما كأنه سلنا تسفى يقبر نلو ما عندكين أو وش تحرسوا من لعلي حمش تشحب مع الناس نسوساش حواري دنيا مالتيو كأوقع بزعرا سمينتو كانت تزفلادنا لعلي كلت تسالس تورحي بتعمي كاريرو نيرو تجارينو نيرو بتخبارون سال سمينتو زين أو زبالة قد أمنيرو مالتينا أبز حلفة فيدي سمينتو ناكل تشن 500 وريدو نيهو انديام مسافة سمينتو أقاريز نيرو حز راح أجم رجالي لكم نيرا بتأحم درسي لكم بزح كومنت تسحفكم درسي لكم نيرو أولا دقع بيت وي أنا رما زاويري مسكن بتهزو لكوا مسارات مسافة فابريكا صرح جميرو سمينتو قم بدعم قرنيسو مالتيو أنا سمينتو بأموس كاكل تشن 5 أرلي لكم نيرا لو ما عندي كل تشن 500 نيانها قندما تايدا أيوز حقو زينا ولني حدا ميستر كاكاف لكم مسكي انتهيو كلتشن 500 قرشي خلكم كلخو ازي اكتم عدوا ايو كا عدوا بيانس كا مقادنا عدوا خمص خلو مالتيو ناي ماكينه بتاع نشتيتو خينا نحنتي خنتال لعلي شو 800 قرشي شو 700 قرشي يمزعنوا بزعب ناي سينو تراكتو خينا دموس كا 200 سوسانيه يمزعنوا مالتيو أنا دخلك ميفتو أزي سمينتو زعن تي عباي مكينة سينو تراكل 220 كنت عليها تحس نساتو مسكاكل 200 زعنو زان اشتي مكينة ميتي خنتال غير تزعنو مسكاو شو عد شو من تميت أرشياء تزعننا تاكلك ميفتو أنا نزم سما خاين كطيو أنكر له أفت فابريكا بعلو حزي كافت فابريكا وز إلكاتهم نقاري بترقع شد وزي خانسي تفابريكا بعلو مالتي ببزح الحرة على 320 400 500 خنتار الحرة تجزو خينكم تفابريكا وعلى بزي منم نقد فقد بزي منم نجاري هبي لو مننا كافت فابريكاسي بشحن 500 بشحن 550 إنا نشهد إنا نمز أو إلى من زوج سما خاين مالتك عبيت ويا معري كما إنه نجارو إنه إذا نجار زي حق توخينو كافت فابريكا
ካፍቲ ፋብሪካ ወፂ ካፍቲ በር ዝሸጡ ነጋዴ ከዘይ ኮነሲ ካፍቲ ፋብሪካ ባዕሉ ብበዝሒ ናይማን ኣብ ደገ እስካብ 2000 ገለ ንድሕር ዝሽየጥ ኮይኑ بتخكل عفت فابريكا سكاب شحن 500 ندحر شيء كوينسي بذزحي كافت فابريكا 4-5 تسوكينكم تتجزؤ يمرز بحريثية لك عبيت واي نعدوا ريو شردي خصم ريو وأوريدي قال دوما هكم بوتو ناي مكينات عنات كخفلكم يخليو كن دوما حسوا ما قال حزز كاب شحن شعتن اسكاب كلتش أرشيو زي شيء عبد مالتيو سلازي عفت فابريكا سكاب شحن 550 تخينسي أنا بوجني تمس أيقون كم أيلمنا له كن دوما سخاتكم أي أمه بخمس ملك عجيركم كتجازؤ يلاوكم مالتيو إن جيس ويك هله عني كلكم زفاتو نتايو واقع تندينو تمساسالو قدم 4 معلتي تندينو واقع صريح نيرا حزكم بتزلو واقع يزنيو اي وسخن اي قنسان እና ናይ ተንዲኖ ዋጋ ቅድመ 4 መዓልቲ ዘይራኹም ትኾንኩም ቅድመ 4 መዓልቲ ሰራሕወሎ ኣብ ሄድኩም ትሪእዎ ትኽእልኩም ዋጋ ከምቲ ዘለዎ እዩ ዘሎ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ እታ ናይ ሲሚንቶ ነገር ግን ክትጥቀሙላ ማለትም ብጣዕሚ ገሪምኒ 550 ካብ ፋብሪካ እናውፅስ ኣብ ደገ ውፅኦም ካብ ሓንቲ ኩንታት ዕላ 5,600 ቅርሺ ይረኽቡ ኣለዉ ማለት እዩ ናይ ሰራሕተኛ ናይ መኪና ገለ ኣውፅኦም እዚ ካብ ሓንቲ ኩንታት 5,600 ቅርሺ ምርካብ ማለት ንዓና ብጣዕሚ ኢና ንጉዳእ እሞ ስለዚ ቢያንስ ሓደ ገዛ ኣጀሚረ ከውድእ የትልኩም ልዕሊ 300 ኩንታል ዝውድአኩም ናይ ሰረት ድዩ ናይ ምህደም ድዩ ናይ ፊኒሽንግ ድዩ ገለ ማለት እዩ እና ክብራት ኣሕዋተይ ከም ኣጌርኩም ተጠቐሙ ዋላኳ ብሓደ ግዜ ሲሚንቶ ብሓደ ግዜ ትገዛግሙ ስለዘይውዳእ ክባላሽ ስለዝኽእል ኣብ ሓደ ከባቢ ሕዚ ዓድዋ ትኾንኩምስ ን5-6 ሰብ ብሓደ ሻጥር ንፍልኩም ከምዚ ጌርኩም ክተምፅዎ ትኽእሉ ኢኹም 2,000 ገለን ኣብ ዝሽየጥ ብ1,000 ገለን እንተኮይነ ፋብሪካ ብ1,000 ገለን ዝሽየጠሉ ግዜ ኣብ ናይ ግለሰብ ደሞ ትሕቲ 1,000 እዩ ዝሽየጥ ኣብ ፋብሪካ ማለት እዩ ብጣዕሚ ገሪሙኒ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረና ስለዚህ በደንብ ንሰባት ኣዋቂዕኩም ኣነ እዚ ኣዳ ሓበሬታ ሂበኩም ነይኹ ምክንያቱም ኣነ ካፍቶም ሲኖትራክ ዘምፁ ዓበይቲ መካይን ዝነገሩን ነጊረኩም ነይኹ ወረስካትኩም ደሞ እዛ ነገር እዚኣ ሒዝኩም ኣፃሪኹም በደንብ ከምዚ ጌርኩም ብሕሳር ኣምፂኹም ገዛኹም መስርሑ ምክንያቱም ኑሮ ብዘድየ ዝበሃል ነገር እንሄና ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ብዛ ቪድዮ እዚኣ ዝሰራሕዋ እንታይ ተሰሚዒኩም ፈቲኹማ ዶ ኣብ ኮሜንት ፃሓፉለይ ብጣዕሚ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ላይክ ሸር ምግባር ድማ ከይትርስዑ ተሰናዩ ባይ ባይ